عليكم، مرحبا بكم في القناة فيديو جديد. نتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله. بغيت نشارك معكم اليوم في هذا الفيديو هذا علاج الكحة، علاج طبيعي. فنتمنى انكم تستافدوا معنا ان شاء الله، تستافدوا في هذا الفيديو هذا، وديروا لايك باش تشجعوني، وتشاركوا لو ما كنتوش باقي ما اشتركتوش في القناة. فعلاج ديال الكحة هو عندنا فيه مكونات بساطين اللي كما كتشوفوا معنا في الفيديو، هما الحليب، نصف ملعقة صغيرة من الزنجبيل، وفص من الثوم. فهاد الوصفة هذه ممكن يستعملوها الكبار والصغار. بالنسبة للثوم، الناس اللي عندهم ضغط فمثلا من الأحسن ما يستعملوش، وبالنسبة للولادات الصغار ممكن يستعملوها في الصباح وكذلك في الليل قبل النوم. غير هو باش نشوفوا نتيجة، من الأحسن أن نجنبوا شرب الماء البارد خصوصا في الليل، وتكون هي الأخير حاجة قبل ما نعسوها باش نشربوه. فطريقة استعمال هذه الوصفة هذه هي أننا كناخذوا كأس من الحليب، كنضيفوا ليه نصف ملعقة صغيرة من الزنجبيل وفص ثوم. كنحكوا فص الثوم، وكنضيفوا ليه مع نصف ملعقة صغيرة من الزنجبيل اللي كيكون جديد، ما يكونش قديم، ما يكونش مشري هكا، من الأحسن يكونوا طاحنينو حنايا. وكنغليوه فوق البوطة فقط دقيقتين، وكنشربوه مباشرة ديك الساعة قبل النوم. فمن الاحسن نشربوها هي سخونه. ممكن نعطيوها للدراري الصغار كذلك كما قلت لكم. الوليدات الصغار من الاحسن بيستعملوها ما يخرجوش، لانها كتسخن، ما يخرجوش البرد، ما يكونوش ديك الساعه خارجين. الا كانوا خارجين من الاحسن نديروها في الليل. وكذلك بالنسبه للوليدات الصغار اللي يكونوا صغار بزاف، فممكن اننا نستعملوها ليهم. نحلبوا سكينجبير، ممكن نحلوا لهم العسل الحر الطبيعي، نحلبوا لهم بهم باش ياخذوه. وممكن الاستغناء كذلك على الثوم ديك الساعه، لانهم ما غاديش يبغيوه، ما غاديش يقدروا عليه. الا كانوا ولدات كبار شويه ممكن ياخذوا لكم، الصغار لا ما يقدروش. ف كذلك ممكن الاستعانه ان مثلا الوليدات الصغار ان ندهنوا لهم صدرهم. فاحنا كاملين عارفين ان الصدر اللي تدهن راه مزيان. الوليدات الصغار نكمدوا لهم صدرهم بزويته بلديه تكون سخونه. وباش نساعدهم ممكن نضيفوا لهم قويلبات ديال السخانه، حتى هي راه مزيانين، خصوصا هذاك القويلبات اللي تيكونوا ديال البرد، اللي تيكون فيهم ريحه المانتا بحال الريحه ديال الهولز. هذيك راه زوينين، هذوك تما كيكمدوا الصدر وكيسخنوا، تيحبسوا الكحبه خصوصا بالليل. حتى كنشوفوا النتيجه ان شاء الله، وراه وصفه فعاله. بالنسبه للوليدات الصغار كذلك، فكان هاد المعلومات هذه اللي تبعتوهم وطبقتوهم ان شاء الله غادي تشافوا ان شاء الله في وقت قصير. فنتمنى ان الفيديو اليوم يكون فادكم، ولا فادكم ما تنساوش تشاركوه مع الاصدقاء ديالكم. وشكرا لكم على المشاهده، الى اللقاء.